كحل. هي مكحله عينها بس بشكل خفيف كلش، يعني كحل كلش خفيف. تشوفون الكحل شقد بسيط، ابسط ما يكون، مجرد خط واحد بس، لا تلحين هواية عليه لان هي حاطتها بطريقة كلش رقيقة يعني شوية. هسه راح ارسم الايلاينر، راسمه الامامي، راسمه البوز وراسمه النهاية، فراح ارسمه كامل. عنده ماكو بعد رسمة تجنن. okay، بهذا البوز بعدين راح ارسم النهاية. العينتين سوية. هسه راح نروح نمسكر العين. خلصت المسكارة، حطيتها، راح اخلي رموش. اللي highlighter للوجه. ال look يعتمد على انه الوجه يبين كلش انه بيه لمعان قوي، عرفت شلون؟ يعني بيه highlighter، فراح اخليه بهذه المناطق. نجي لأهم فقرة، رسم الشفايف. هي حاطة لون nude على بني فاتح. شوفوا هذا المحدد يجنن من بيلا اوجي، راح اسوي بيه تحديد للشفايف، يخبل. بارحة هواي سألتوني عليه، من بيلا اوج رقمه 9، خلوه ببالكم. هسه اقول لكم على شغلة، انه بيلا اوج مسوية عروض، اذا تاخذون قطعتين الثالثة تكون مجانا، عرفتوا شلون؟ فلحقوا عليه. هذا ال brand اموت عليه، brand ايطالي، كل قطعة تخبل. هسه اخلي الحمرة وياكم هم. نجي للحمر هم من بيلا اوجي، هم بنات اللي تاخذون اثنين الثالثة مجانا، سعرهم 13,000، يخبلون matte وثابتات كلش هواية. انا already مرطبة شفايفي، حطيت المحدد، راح نخلي هسه اللون. البارحة شنو خليت لكم؟ رقم 2، شفتوه؟ اليوم راح اخلي، راح يكون يعني شلون اللون، راح اخليه هنا بهاي المنطقة، يجنن ويا المحدد لون بني، يجنن يخبل اللون. وخلي شوية فوق وادمج، اريد اوصل لي لون اني يكون الشفايف تكون اطوخ من الوسط، نفس الصورة. الوان الحمر مالتهم هسه راح اخلي لكم اياهن، من احلى الالوان، ثابتة ما تتحرك لانه matte. okay، تنشف على الشفايف، تقدرين فوقها تخلين gloss، ابد ما تتحرك. قلت لكم سعرها 13، واذا تاخذون اثنين تطلع عليكم الثالثة مجانا. اي شيء تاخذون من بيلا اوجي قطعتين الثالثة مجانا، تقدرين تاخذينه هو، تقدرين تاخذينهم اثنيناتهم وتحصلين. بدي اخلي gloss، يجننون جلوسات هم من بيلا اوجي، يخبلون، واحد احلى من اللاخ. راح اخليه بهذا الشكل حتى ينطيني لمعة حلوة للشفايف. تشوفون هاي اللمعة اللي تجنن تخبل، كلش حبيت، كلش حلو. احنا خلصنا ال look، بقى انه احنا نثبته بهذا الشكل ونروح نفتح الشعر ونسوي look الشعر ونبدل، واجي اشوفكم ال look النهائي.